السلام عليكم، مساء النور والسرور يا خوتي. ولا عاشت الجزائر، عاشت الصحراء الغربية، عاشت فلسطين. على كل حال، ولا اليوم راح نتكلموا شوية على فاطمة الصحفية تاع شوف تي في، هذيك المسخوطة، هذيك بقرة اليتامى، هذيك الفقيرة، هذيك المسطية اللي نهار طول وهي تشرك في فمها وتهدر على سيادها الجنرالات والكبرانات. على كل حال يا خوتي، يا فاطمة، يا فاطمة الزهراء الصحفية المغربية تاع شوف تي في، أولا وقبل كل شيء، من قبل تتكلمي على أسيادك وأسياد سيدك يعني الملك اللي راكي تركعيلو وتسجديلو وتبوسيلو يديه، روحي نقي صفارك، نقيهم، نقي الصفار ديالك، نقي كرعيك، حكيهم من الفراس، روحي نقيهم، فهمتي؟ روحي مشطي شعرك، روحي ديري la taille، تولي كي البنات. راكي حشمتي بالمغرب يا فاطمة الزهراء، راكي حشمتي بالبنات تاع المغرب، راكي حشمتي ب40 مليون مغربي، حشمتي بيهم، بهدلتي بيهم. ونهار طول وانتي تنبحي يا فاطمة الزهراء، نهار طول وانتي تنبحي، عيب عيب. tellement المخزن الصهيوني قهركم، لحقتي المستوى تاع الذل والعار، لحقتي للمستوى تاع الذل والعار يا فاطمة. روحي نقي روحك، ارتاي بروحك، خليك من الناس اللي كبار عليك وكبار على سيدك، خليك من الناس الفاهمين. وش بيكي؟ وش بيكي يا فاطمة؟ تسطيتي من راسك، هبلتي، وش بيك؟ على الشيطان. نهار طول تسعسقي وتدوري وتحوسي في الطرق في الشوارع وتنبحي كالكلبة وتهضري غير مع les clochards هذوك الفايحين المقملين الموسخين اللي ما عندهم لا اصل لا شرف، اللي مازالوا ما عرفوش الاصول تاعهم يا فاطمة. والله غير حشمتي بالصحافه تاع ديال المغرب، بهدلتي بالصحافه ديال المغرب، طيحتي من niveau تاع الصحافة ديال المغرب. حشومه حشومه. روحي سقمي شعرك كي البنات، فهمتي يا فاطمة؟ سقمي شعرك كي البنات وابري نتكلموا، نقدروا نتكلموا معاك، نقدروا نفهموك ونقنعوك، فهمتي يا فاطمة؟ وانا روحي نقي روحك ونصفي روحك وبدلي اللبسه هذيك المدوده اللي فاحت على لحمك، ولا تفايحه اللبسه تاعك هذيك، و après نتكلموا وديري la taille شوية. راكي وليتي كي البقرة اليتامى، كي البقرة تاع الفقراء والمساكين، فهمتي يا فاطمة؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. ونهار طول يا هام الفرق تاعكم جاب لكم غير العار، بهدل بكم الفرق تاعكم هذوك المقملين المسخين، جاب لكم غير العار. شوفي حنا الفرق تاعنا فرحنا 3 سنين، قعدتوا 3 سنين وانتم حازنين وتستناو في الفرحة ما تحصل تزال ما تخرجوا تفرحوا. عيب على الاخر. الفرق تاعكم جاب لكم العار والعيب، جاب لكم العار. حشومه حشومه يا فاطمة، حشومه يا بقرة اليتامى، يا بقرة الفقراء والمساكين. أنا قلت لك يا فاطمة روحي سقمي روحك وعدلي روحك وديري شوية la taille وديري الريجيم، ديري الريجيم، نقصي من الماكلة شوية، ما تولي عندك la taille كي البنات. راكي هلكتي الدنيا يا بن عمي. حشومه حشومه يا خوتي. بهذا الكلام يا فاطمة نقول لك ليلة سعيدة يا فاطمة، وصل الله ال message يلحقك، وعلى بالي يلحقك الفيديو هذا باذن الله يلحقك. عاشت الصحراء الغربية. الصحراء الغربية هي صحراء غربية وليست مغربية. وعاش الشعب الصحراوي، فخامة الشعب الصحراوي، وعاش سيدي الرئيس إبراهيم الغالي، ربي يحفظه ويكرمه ويطول عمره. وعاش السلطانة خية وأختها الوعرة، وعاش كل الشعب الصحراوي. الله يذل الشعب المغربي، حاشا ولاد الأحرار، حاشا ولاد الفاميلة، والله الذل والعار للعياش. على كل حال، السلام عليكم.